Bonsoir, bonsoir à toutes et à tous. Azul fellawen ayetma yessetma, azul ameqqran, ان شاء الله تيليم لاباس. صحة الفطور النون، ان شاء الله تكونوا فطرتوا وصمتوا اليوم بخير وعلى خير. كما تعرفوا اليوم كان شوية ريح وريح بارد، vraiment سمطها والله غير الريح، يعني vraiment glacial، ريح vraiment mais il est très très froid الريح، mais c'est pas grave mais برد. Alors aujourd'hui, bien sûr, nous sommes le lundi 11 avril 2022, il est exactement 22h28. مانيش راح نطول عليكم بزاف، tout de suite يروح الحال الغالب. اليوم dans la journée عندي حبابي والناس اللي تواصل معايا في اليوتيوب وفي الفيسبوك، بعثوا لي بزاف بزاف امور وقالوا لي اتكلم عليهم. والله وراح الحال وما قعدتش اليوم شويه. Je vais essayer de récapituler un petit peu، نهضر على اخرين واخرين ان شاء الله غدوه ولا كي يكون عندي الوقت. نقول لكم صحة القهوة النون الساعة d'abord. هذا c'est le premier café نتاع بعد الفطور، ما فطرنا mais هذا هو القهوة اللي je vais partager avec vous mes amis. Voilà، بصحتكم. Ce qui me manque انايا في رمضان، c'est pas la cigarette، c'est rien du tout، mais c'est le café ولا الجوع ولا العطش. Non non، c'est le café qui me manque، mais parfois كي يظل الحال يروح وكذا منا ساعات حتى والله غير ننساها وتبان لي بلي ناقصه حاجة هكا فيا، ومن بعد نفكر بلي القهوة ما شربتش. على كل حال بعض صحابي بعثوا لي des vidéos، قالوا لي تكلم لنا على واش راهو صاري عندنا في البلاد. كان عدة مشاكل، وناس اخرين بعثوا لي d'autres vidéos اللي ماهمش تاعنا حنايا، داروهم على كل حال في مصر ولا ما نعرفوا من جهه، mais toujours est-il que كامل يهضروا على الاسلام ويهضروا على العرب ويهضروا donc c'est normal que الناس يغيظهم الحال، يقول لكم تشوفوا كيف قاعدين يتمسخروا بالاسلام وقاعدين يتمسخروا بنا. اخرين يتكلموا وينتقدوا، بعثوا لي وقالوا لي انت كيفاش تخلي العلم نتاعنا ودير العلم نتاع الام واش يقولوا، ما عرفتش سموها، ما عرفتش شكون هما وما عرف واش وما نعرف واش. هذه كاملة هضرت عليها وتكلمت عليها، mais ساعة ساعة وناس مازالوا يفكروا بواحد العقليات القديمة وما نعرف واش. اخرين يقولوا لي يا زوافي وما نعرف واش هو pourtant هضرنا وقلنا وتكلمنا وقلنا لكم يا ناس قولوا علينا زواف وحنا رانا زواف ونفتخروا باش نكونوا زواف. قولوا علينا باللي حنايا يهود ونفتخروا باش نكونوا يهود. قولوا علينا مسيحيين وحنا نفتخروا باش نكونوا مسيحيين. خاطرش علاش نفتخروا نكونوا مسيحيين؟ لا كانش واحد اكثر من سيدنا عيسى عليه السلام. Y a-t-il quelqu'un plus puissant dans les prophètes ou dans le monde que Jésus؟ Je ne pense pas. نعطوني واحد راه اكثر كما قال واحد، الشيء اللي داروا Jésus، الشيء اللي داروا سيدنا عيسى ما كان حتى واحد في الدنيا داروا. الانسان اللي يخلق الموتى بعد ما الناس تموت هو يولي يرجع فيهم الروح، كاينش واحد دارها هذه؟ Donc انا خير منه؟ انا مانيش خير منه. Donc قولوا علينا راكم مسيحيين، نقول لكم oui احنا مسيحيين. قولوا علينا راكم يهود، رانا يهود. قولوا علينا راكم ما علاباليش، قولوا واش حبيتوا، قولوا واش ظهر لكم. المشكلة هو اننا رانا في بلادنا ما تفهموش ولا واش؟ ما نعرف كاين ناس اخرين والله ما يفهموا وقيله. كيفاش تحبوا باش نفهموكم؟ واش من لغة نهضروا لكم؟ هضرنا لكم بالفرنسي ما سمعتوش، هضرنا لكم بالدارجة ما سمعتوش، هضرنا لكم بالامازيغيه ما سمعتوش. ما على باليش واش من تحبوا اللغة نهضر لكم بها باش تعرفوا باللي راكم ما تنجموش تعقدونا. كي تقول لي راك زوافي، ايه انا زوافي وما كان حتى مشكل، ومن بعد وين هو ال problème؟ C'est-à-dire زوافي c'est quoi؟ يعني عميل تاع فرنسا، احنا عملاء تاع فرنسا، ومن بعد تسالونا ما تسالوناش، رانا عملاء تاع اليهود، ومن بعد يعني واش تحاسبونا نتوما؟ يروحوا لبلادكم نتوما وما تكونوش عملاء، كونوا عملاء تاع رواحكم برك وقعدوا tranquilles وخلاص هنيونا. Mais تجيو عندنا. وتحبوا تسيطروا علينا وتحبوا تنحيو الثقافة نتاعنا وتنحيو l'identité نتاعنا. وكي نقول لكم يا ناس نعلو الشيطان، هذا احنا رانا امازيغ ورانا ماناش عرب ورانا هكذا، قال انتم des racistes. يا سيدي، اذا حنا باش كيما قلت لكم الخطرة اللي فاتت في الفيديو اللي عقبت، اذا حنايا ندافعوا l'identité نتاعنا رانا des racistes، رانا des racistes، رانا des racistes. يا اخي رانا في بلادنا ولا جيناكم لبلادكم؟ يا هل ترى حنايا اللي دخلنا عليكم باسم الفتوحات؟ يا هل ترى نتوما الشيء اللي درتوه اللي داروه جدودكم راح ترجعوه علينا حنايا؟ حنا جدودنا ما دخلوا حتى على واحد، وما جدودنا دافعوا على بلادهم ملي كان يوغرطا وماسينيسا وديهيا، ملي كانوا اكسل وملي كانوا هما يدافعوا على بلادهم، لليوم مازلنا ندافعوا على بلادنا. ما هجمنا على واحد، ما غزينا واحد، ما دخلنا على واحد باسم الدين، ما دخلنا على واحد باسم التراث، ما دخلنا حتى على واحد. حنا قاعدين في بلادنا ندير واش ظهرنا. نحبوا les Français نحبوهم واحد ما يسالنا، نحبوا اليهود نحبوهم واحد ما يسالنا. قلتوا علينا راكم يهود، هيه رانا يهود، زيدوا. قلتوا علينا راكم زواف، احنا اول زواف، احنا هما الرؤساء نتاع الزواف، انا هو الشاف نتاع الزواف. زيدوا واش كاين اخر؟ زيدوا قولوا لنا حنا شواطن. يا سيدي رانا شواطن، ما كاينش مشكل، رانا شواطن، بصح حنا في بلادنا. تحاسبونا نتوما، تحاسبونا. كاين اخرين يقولوا لي راكم تشوفوا السيد هذا يهضر ما يحبش يبين وجهه. ما نحبش يبين وجهي، انا نخاف منك انت ولا نخاف منك انتيا؟ Pour moi ما تكزيستيوش عندي، والله ما تكزيستيو عندي، لا انتيا لا الناس اللي يقولوا لي اذا كنت راجل نعت روحك. لو كان نتلاقى معاك اسمح لي ما نقولكش كلمة، بالك ما نعرفش نقول، ما نحبش نقول قدام الناس. كنت نتلاقى معاك تبول في سروالك وانتيا تحكمك الرعده وتروحي للدار، تروحي تشري حوايج من la pharmacie باش ما نقولش حاجة اخرى. ما تعرفوش الناس، ما تهضروش على الناس. نعت روحي انا artiste، نعت روحي انايا chanteur، نعت روحي انا وشي هو انايا. وقلت لكم الانسان اللي يحب يتلاقى انا وياه يتفضل، يتفضل يعطي لي، يعيط لي برك، قال لها ونتلاقاو في كانش بلاصة، ولا يجي لل journal نتلاقى انا وياه في ال journal، ما كاينش مشكل، كاين حتى مشكل. عيط لي تحب نهضر انا وياك في كيف اسمه، في دير la cam ونهضر انا وياك، نهضر انا وياك. وين هو ال problème؟ وين هو ال problème؟ عيط لي برك قال له ولدي نحب نتلاقى نشوف نهضروا ب la cam، نهضر معاك ب la cam. بصح باش تقول لي علاه ما تنعتش روحك ولا راني خايف، انا ما نخافش من، ما يخوفونيش جماعة GIA و GSPC وكيف اسمه l'AIS وجماعه الذباحين اللي حاربناهم في العش نتاعهم. كما قال واحد، عينين كما تقول مار الله يرحمها، عينين الخروف ولا عينين الخروف خلعوني. راكم مرض ولا انتم نعتوا رواحكم؟ انتم بزايد، انتم تحبوا تظهروا في التلفزيون، في البلاطو تاع التلفزيون، وقاعدين تهضروا هضره اللي تعيف، تكلموا حوايج اللي كي نسمعكم نحب je voudrais vomir، نحب نتقيا. كي نسمعكم نتوما déjà قاعدين في les plateaux، اللبسه هذيك نتاع les années كيما قال واحد اكل عليها الظهر وشرب، وهذيك الاخر، يعني حتى القنوات هذو اللي يعرضوكم والله العظيم يعني c'est je sais pas كيفاش، والله je sais pas كيفاش، وحاسبين روحكم راكم كيما قال واحد au pays des aveugles les borgnes sont rois، هكا يقولوا الناس. والله جات عندي قناة تلفزيونية بالحرام يا الناس كيما نتوما اللي يدخلوها للبلاطو ولا يظهروا على sur ال plateau، لا لبسه تشرف، لا زي يشرف، لا حديث يشرف، لا وش، وتجيو تنتقدوا الناس او ما ينعتش روحو. انا مانيش artiste انا باش نعت روحي، لا انا artiste باش نعت روحي، انا ما نحبش نعت روحي في les réseaux sociaux، mais الناس الكل تعرفني، الناس الصحفيين يخدموا معايا يعرفوني، الناس الكل تعرفني. mais ماهوش ندرغ روحي parce que نخاف منك. انا واش نخاف منك؟ انت تخاف مني ولا انا نخاف منك؟ واش نخاف منك انا؟ لا انا سراق، لا انا terroriste، لا انايا نخاف حتى من واحد، نخاف الا من ربي سبحانه عز وجل. والناس تعرفني، يعني نهضر الناس تعرفني، الناس اللي جات للطاهر جاود الناس الكل تعرفني، que ce soit خدمت في Soir d'Algérie ولا في Liberté ولا في La Nouvelle République، الناس الكل تعرفني. الناس كل، حتى في la radio كيف كيف، حتى في la radio كي كنت نخدمو مع صلاح ربي يرحمه، مع بزاف الناس تاع la radio، الناس الكل تعرفني. donc سكينة بوطمين الله يذكرها بالخير، الناس الكل مش مدرك. انا ولد الجزائر، انا ما نخاف حتى من واحد، نخاف الا من ربي، c'est tout. Mais ما نحبش نظهر sur les réseaux sociaux، c'est ma politique، c'est tout. Donc قبلت قاعد نشوف في واحد القناة اعتذرت الجمهور وقال لك المدير تاعها ولا النائب المدير ولا اللي عيطوا له في وزاره، ما عرفوش من وزاره، وقالوا له كيفاش تعقب واحد الفيلم، واحد المسلسل فيه لقطات ما همش ملاح وما نعرفوا شي وما نعرفوا شي. قالوا لي حبابي تكلمنا على هذا الموضوع هذا. رحت شفت انا هذه اللقطة هذه، دوك نعتها لكم. انا ما شفتش انا يعني حاجة يعني vraiment اللي حاجة تافهة خلاص. الناس تهضر في مسلسل film d'amour ولا فيلم تاع كيف اسمه مسلسل. انا مانيش فاهم علاش الضجة هذه، علاه لو كان جا عندنا اليتيمة كما قال واحد بكري، كما بكري عندنا في التلفزيون الغالب عندنا التلفزيون يتحل يتقفل في لامان، ما نجمو نشوفو والو، ما نجمو نشوفو والو. mais اليوم راه ما كاينش واحد اللي انا عندي تقريبا ما على باليش انايا 1000 ولا 2000 chaînes عندي، انايا عندي 2000 chaînes ولا ما على باليش قداه كاينين. انا من ما ظهرليش نتفرج في هذا، نشوف مسلسل هذا ما ظهرليش، ها قدامي نبدل قدامكم هنا، دوك نبدل قدامكم كيما نحب. عليه ندير ضجه انايا وحنايا واش يقولوا محافظين. يا سي عباس اخرج من الحبس الحمال بيك، ارواح خلينا نضحكوا كل يا سيدي، ارواح ارواح والله العظيم غير هيا نضحكوا كل هيا. والله حنا محافظين اخي، زعما قلنا لكم يا ناس، قلنا لكم خليكم من الامورات هذو، لازمنا نديرو كلش en cachette. لو كان يا جماعة القناة هذو دخلتوا الناس راحوا داروا كلش en cachette و sous la couette، ما كانش تراجع الضجة هذه. نتوما رحتو ديروا في مسلسل، هاكم تشوفوا الضجة اللي صرات عليها. حنا لازمنا كلش en cachette، en cachette والله العظيم قسما عظما. لكانوا بلاد يعني تنجمنا، ولو ما كانوا عباد فيها que ce soit ڨور ولا عرب ولا européens، والله العلي العظيم يا الشيء اللي صاري في الجزائر الله صاري في بلاصة اخرى. وراني صايم وراني غدوه نزيد نصوم، راني صايم كيما enfin صايم، دوك راني فطرت، mais رانا في شهر الصيام وراني كنت صايم. قسما عظما trois fois يا الشيء اللي صاري في الجزائر لا هو صاري لا في les États-Unis d'Amérique، لا هو صاري في فرنسا، لا هو صاري في l'Europe، ولا هو صاري في عند العرب. الشيء اللي صاري عندنا في الجزائر والخبث l'hypocrisie. الله اكبر، كيفاه ينعتونا اللقطة هذه وحنا مسلمين. كنت تشوفوا واش ينعتوا العائلات. يا راجل عيب عليكم، نعلو الشيطان. يا مرا عيب عليك، نعلو الشيطان. كاينش اللي حتم عليك قالك تفرجي هاد القناة هذه؟ كاينش اللي حتم عليك؟ انا نضل قدام التلفزيون ندور نشوف ماتش ما عجبنيش، ندور الماتش الاخر، ندور الماتش الاخر، ندور الماتش الاخر، نروح اللي عندي تقريبا 1000 chaîne تاع sport، la boxe، ال sport، الرياضة، ومن بعد ندور les chaînes تاع العرب، نشوف هذه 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 ما عجبتنيش، في بالك في 5 دقائق ندور العالم كامل. علاه l'hypocrisie هذا؟ علاه الخبث هذا؟ Pourquoi؟ ايا نروح نشوفوا هذه بالعاني درتها باش يزيدوا شوية يتفرجوها الناس. نشوفوا هذه اللقطة هذه ونعاودوا نتكلموا. ما نجمتش انا تشدني وحدي، عندي مده وانا نحب نشدك وحدك، ما نجمتش انا تشدني وحدي. ما كنتش نحكي مع سي محسن من الاول، بعد قلت علاش نحكي معاك انت قلبك اكبر، زيد نعرفك ما تنبزنيش هكا ولا؟ علاش نلبس فيك؟ بين هذاك اش قلت. شوف سي لطفي. هاني نشوف. عندي مدة وانا نحب نشدك وحدك، ما نجمتش. انا تشدني وحدي؟ كنتش نحكي مع سي محسن من الاول، بعد قلت علاش نحكي معك انت. انت قلبك اكبر، سيد نعرفك ما تنبزنيش هكا ولا؟ علاش نلبس فيك؟ بين هذاك اش قلت. شوف سي لطفي. هاني نشوف. عندي مدة وانا نحب نشدك. voilà قال لك هذا هو، هذه اللقطة اللي دارت ضجة كبيرة وعيطوا المدير ولا نائب المدير نتاع القناة هذه، ما على باليش بيهم، وقال لك كيفاش يعديو في رمضان سيدي والناس كانوا صايمين وهما يعديو لهم هذه اللقطة هذه، وحنا محافظين كما قلت لكم. انا كيقولوا لي بلي حنا بلد محافظ ولا حنايا رانا محافظين، والله غير تجيني الضحكة، والله غير تجيني الضحكة. والله تسمحوا لي والله العظيم، نتوما تمسخروا من نتوما تمسخروا مني يا ولدي. رانا نحترموا الناس وما نحبوش نهضروا كلمات ماهمش ملاح وما نحبوش نهضروا حوايج يوليو الناس احبابنا يلوموا علينا. ما ننساش je dois remercier mon amie الطفلة اللي كانت حوست لي على la vidéo هذه وبعثتها لي، merci beaucoup يعطيك الصحة، parce que انا مانيش ما نعرفش شوية، je suis pas doué في هالتفكير هذا نتاع المسلسلات ومنا. Merci beaucoup, merci pour vos efforts. J'apprécie ce que vous avez fait. Merci beaucoup, merci, mille merci. Donc, حتى الطفلة هذه une très grande dame intellectuelle اللي عندها في الدماغ، يعني vraiment انا ما عنديش، يعني صراحة. الناس قراو وشافوا وعرفوا وعندهم في التاريخ، في la science، عندهم في دماغهم، وتلقاهم ناس بسطاء simples normal ما كان والو. وتلقى الناس ما تفرقش حتى بين لو كان تقول له سيدنا عيسى شكون هو، هما كانوا اخرين يحسبوا باللي سيدنا عيسى راهو مازال راهو مسلم. كي عاد مكتوب في القران سيدنا عيسى يحسبوا فيه راهو مسلم. مازال اخرين مساكن، هذه غدوه نرجعوا عليها ان شاء الله. هذه الحكاية هذه نتاع سيدنا عيسى وسيدنا موسى وكان غدوه في النهار ان شاء الله نرجعوا عليها. mais هذه اللقطة هذه ولا هذا المسلسل هذا normalement ما يحبسوش. انا نطلب من القناة هذه تواصل، normalement تواصل. الغالب اذا شفتوا بلي رايحين يقفلوا لكم القناة على جالة هذا المسلسل هذا حبسوه. mais لو كان انا ما نحبسوش، انا نخليه، خاطرش كانوا الناس يحبوا يتفرجوا. y a des gens qui veulent واش يقولوا suivre هذا المسلسل هذا. علاش نحيو لهم حنا المسلسل؟ نتوما ما حبيتوش تتفرجوا، الله يسهل عليكم، روحوا. كانوا الاف تاع les chaînes، بدلوا تفرجوا les chaînes. لا ما لقيتوا الا هذا المسلسل هذا تفرجوه وتوليو ديروا مشكل. ما تفرجوش، عندكم قدامكم بدل اخويا، طاك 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 طاك، كاين الاف تاع les chaînes. نتوما محافظين، هاو عندكم القناة تاع القران، روحوا. كاين الايه تاع القران بالحرام لا يتفرجوها. نقول لكم انا بالك 10% نتاع الجزائريين والله لا يتفرجوها، 10% نتاع الجزائر ولا ماهوش 10%، بالك 2% ما كانش. ها روحوا تفرجوها، يعني انتم محافظين وانتم نتاع قران وانتم نتاع ما نعرف واش هي وانتم، mais خليو الناس الاخرين يتفرجوا الله يسهل عليهم. انا نحب نتفرج، انا كون جا المسلسل هذا نحب نتفرجوا. علاه تنحيولي؟ Pourquoi ما تنحيوليش؟ ما تسالوليش نتفرج؟ ما عجبكمش الحال بدلوا، c'est tout، هذا ما كان. داروا لكم لا عندكم فرد قناة. لو كان جات كي بكري في الستينات وفي السبعينات كانت فرد قناة بكري، الناس مساكن ما عندهمش le choix. Mais اليوم الاف نتاع les chaînes كاينين، الاف نتاع les chaînes. لو كان نبدل كل دقيقة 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 نجيبها للغدوه وانا نبدل وما نتفرجش les chaînes كاملين، والله ما نتفرج les chaînes كاملين. ها يا سيدي كلام تاع الجزائر برك راكم شفتوا قداش كاين chaîne. تفرجوا بدلوا سيدي، ما مشكل. هذا كل باش تنعتوا رواحكم زعما باللي نتوما راكم ما تحبوش هاد زعما. يا ولدي برك يا تنافيق نتاعكم، بركاو من التنافيق نتاعكم نعلو الشيطان، خليكم من التنافيق الهير. نتوما تكذبوا على من؟ لمن تكذبوا؟ ربي ويشوف فيكم وعلى بالو بيكم، تكذبوا على ربي. خليكم من التمسخير الليت. ضجة كبيرة، ضجة كبيرة صارت اليوم، convoquاو المدير، نائب المدير، وكيفاش ويعقبونا المسلسل، والله هي التعليقات هاكم تشوفوا واش ينعتوا العائلات. ها ولدي توب ربي، واش من عائلة هذه؟ وين عائلة هذه؟ قال لكم لا جابوا العائلات بالذراع وقالوا لهم تفرجوا، ولا داروا les menottes العائلات هذو جابوهم وحطوهم وقالوا لهم تفرجوا، ولا هي العائلات اللي يحب يتفرج يتفرج، اللي ما يحبش يتفرج يا قدامه. بكري ما عندناش حتى هذا باش نجمو، كي كنا صغار نمشي عليها، عندنا التلفزيون noir et blanc، عنده les boutons طق طق طق، حتى كي نبدلو ما نلقاوش واش نبدلو، والله ما نلقاو واش نبدلو. عندنا une seule chaîne يبداوها بالقسم والقران ومن بعد يقفلوها مع 10 نتاع الليل، تقفل تبقى على البربوشه في الامان كما قال واحد. ما عندنا حتى واش نتفرجوا، ما كان والو، حتى لا انترنت لا واش يقولوا portable لا نديتو، ما كان والو. والناس لو كان كاين هكذاك معليش يا سيدي، قال هو عندهم الحق، الناس عندهم une seule chaîne، لا غالب سيدي ما تصلحش، لا غالب. mais الاف تاع les chaînes، علاه التنافيق نتاعكم؟ Pourquoi؟ علاه l'hypocrisie؟ علاش؟ Pourquoi؟ علاه؟ ما فهمتش فاهمنا والله، je n'ai rien compris. ما نحبش نتكلم كلمات اخرين parce que نجرح ناس ونقيس ناس، ما نحبش. Mais ما تخليكم من التنافيق ليت، خليكم من التنافيق، مش مليح النفاق، والله ما هو مليح، ما تجيب والو من النفاق هذا. Une chaîne عقبت كاين اخرين دايرين قبيلت، انا شفت انا كاميرا مخفيه، كنت نشوف قبيلت في الحاج الخضر هذاك تاع العمارات هذيك داروه مع بعد الفطور، بدلوا في chaîne اخرى، وكل واحد يتفرج واش يحب. ساعات نبدل نلقى ماتش، البارح كنت نتفرج في مانشستر سيتي وليفربول، كل واحد يتفرج واش يحب، واحد يتفرج تاع الماكله، كل واحد يتفرج واش يحب. انسان قاعد يتفرج في مسلسل ما عجبوش بدل وخلاص بدل، بصح ما نحيوش. علاه نحيو؟ كاينوا ناس اخرين يحبوا يتفرجوا، علاه نحيو لهم؟ كاينوا ناس اخرين يحبوا يتفرجوا. لا غير نتوما برك، راكم نتوما محافظين يا سيدي، نتوما راكم ملائكه، نعرفوكم اللي كنتو نتوما ملائكه، سبحان الله. خلي يا سيدي الناس الكفار يتفرجوا يا سيدي، ولا ما يتفرجوش، ولا هما ما يتفرجوش. نتوما محافظين ونعرفوكم باللي محافظين، وعلى بالنا واش راكم ديروا. المحافظين على بالنا باللي كلش على بالنا، كلش واضح، كلش واضح. دوكا حتى بكري هو كيما قال واحد بالك بالصوت برك، دوكا بالصوت وصوره، على بالنا كلش نعرفوه. Mais معليش ما تحبوش نتوما، الله يسهل، بدلوا روحوا لقناه اخرين، وخليو الناس اللي ماهمش محافظين خليهم يتفرجوا. انا مانيش محافظ، انا نتفرج شي نحبو نتفرجوا، ما يسالي حتى واحد. نكذب على ربي، انا ما عنديش محافظ، ماني محافظ ما والو، مانيش محافظ. تاع واش محافظ؟ محافظ تاع الريح؟ تاع واش محافظ؟ كي ما نحبش نشوف حاجه ما نشوفهاش، وكي نحب نشوفها نشوفها. نكره la boxe par exemple، la boxe ما نمشيش نشوفها. نكره الطوريرو هذاك اللي يقتلوا الحيوانات هذوك ما نشوفهمش، خلاص 100 سنه ما نشوفهمش. Mais des films ولا des منا نشوف les films كاع حتى مشكل. وعندي قدامي هاني هنا نزابي في كل لحظه نشوف، نقدر في 5 minutes نشوف 100 chaînes ولا plus. Donc انا يبان لي بلي الناس ما على بالهمش بلي الجزائر راهي ولات بلد نتاع داعش. الجزائر كامله نتاعنا ولات بلد داعش، يعني داعش راه كيما قلت لكم ماهيش داعش صح، يعني الناس محافظين والناس يلعبوا فيها كيما يقول الانسان فرات، هذا ما كان يلعبوا فيها باسم الدين، وحنا وما نعرفواش ضاربين البرقع وضاربين ما نعرف واش هو، كيما يقولوا الناس يا مزوق من برا واش حالك من داخل. هذه هي الهضره، والله هذه هي الهضره، يا مزوق من برا واش حالك من داخل. Donc نيبان لي ما كانش مش كل الناس اللي بعثوا لي وقالوا لي تكلم على هذا الموضوع، هذا الموضوع ما عنده حتى معنى، ما عنده حتى معنى من غير التفاهات، من غير التفاهات. هذه تفاهات. خاطر اللي فات قال كان واحد وقيله مدير نتاع جامعه ولا ما عرفوش هو، دار anniversaire نتاع واحد الطفلة والمدير حضر. الله اكبر الله اكبر، كيفاه يديروا دار anniversaire ويشطحوا وينديروا ونقول علاه؟ قال لكم روحوا تشطحوا نتوما؟ قال لكم روحوا تقعدوا ديروا معنا anniversaire؟ قال لكم روحوا كلوا معنا ولا ديروا معنا؟ داروا وحدهم، الله يسهل عليهم، هما ils sont libres de faire ce qu'ils veulent. داروا هذا الشيء هذا في وقت العمل ولا في وقت الدراسة ولا يا اخي داروه من بعد الدراسه، عندهم حق يديروا anniversaire. انا بعد لو كان حضرت وكانوا عرضوني نروح نقعد معاهم ونشطح معاهم ونبارك لهم و joyeux anniversaire ونعطيهم شي لهم cadeau، وين ال problème؟ لا تحبيتو نديرو كيما نتوما ولا ماناش ملاح؟ حبيتو حتى حنايا نرجعو نديرو كلش en cachette وكلش sous la couette ولا ماناش ملاح؟ ما كاينش يا خويا، حنا نديرو حنا قدام ربي وعبادو هكا، رانا هكا ملاح وخلاص. اذا درنا حاجة ورب العالمين يتفرج فينا وما خفناش من ربي اذا راهي ماشي مليحة، علاه نخافوا منكم نتوما؟ Pourquoi pourquoi ما نخافوش منكم خلاص، وما نخافوا حتى من واحد. Du moment que درت حاجة على بالي بها بلي ما حاجة عادية عادية pour moi، انا ما نخاف حتى من الانسان. وهذا كامل، هذا كامل يا ناس، راهو نرجعوا نروحوا l'école. L'école نزيد ان شاء الله نجي غدوه في فيديو تاع غدوه ولا اذا قعدت. L'école راهي entre les mains des daechistes، راهم تلقاهم حتى كانوا اخرين قراب الوزارة و des inspecteurs des inspectrices، اخرين مستشارين نتاع الرئيس، وللاسف دواعش. كيفاش تحبوا la société تولي société moderne، société كيفاش تحبوها؟ محال محال. L'école اليوم حاكمينها الدواعش، المدرسة اللي تخرج les élites حاكمينها دواعش، ونعرفوهم بالاسم، دواعش وداعشيات ودواعش بالاسم، حتى كانوا اخرين قراب للرئيس دواعش. كيفاش تحبوا نتوما la société تولي société moderne، société اللي متفتحه، و société اللي كيما قال واحد تروح للعلم، ما تروحش غير لهاد الفكير هذو نتاع الريح هذو les futilités هذو. خاطرش هاد الفكير هذو les futilités هذو عند les Européens وعند الناس les pays développés، sont des futilités ما يتلقاوش بهم خلاص. هما عندهم ils n'ont pas du temps à perdre، هما عندهم حوايج اخرين plus utiles que هاد التفاهات هادو. على كل حال ما نطولش عليكم، نقول لكم قيمتي لهنا، صحة سحوركم، تصبحوا على خير ان شاء الله. نرجعوا غدوه في d'autres vidéos. Je remercie beaucoup beaucoup mes amis اللي يبعثوا لي ويكتبوا لي ويبعثوا لي des messages de soutien، merci beaucoup hein، donc j'apprécie. اذا ما رجعت لكمش c'est par manque de temps برك، هذا ما كان، mais je vous remercie de tout cœur حبابي وحباباتي اللي يبعثوا لي ديما، كثر خيركم بزاف، j'apprécie vos commentaires، راني نقراهم mais ساعات ما يكونش عندي الوقت اللي باش نرد عليكم، mais راني نقراهم. À demain ان شاء الله، passez une agréable soirée et صحة صحوركم.